السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا فيديو إن شاء الله بحول الله خاص بالتحضير للامتحان الجهوي للسنة الثالثة إعدادي. طبعا التمرين الأول كما كتشوفوا قدامكم في الشاشة متعلق بليزيكواسيون اون ايكواسيون سيستيم اي ان بروبليم كي كونسيرن لو سيستيم. طبعا التمرين هذا غادي نديرو فقط في هذا الفيديو هذا، والفيديو الثاني غادي يكون متعلق بالتمرين التالي اللي فيه ليزيكواسيون او ليكواسيون اللي ديال دروات اي لو ريبير دون لو بلون، والتمرين الثالث يكون متعلق ب ترانسلاسيون اي فيكتور. نقولوا بسم الله. اول سؤال مع اول تمرين ريزودر لي زيكواسيون. دونك ليكواسيون الاولى طريقه الحل كتعرفوها تقريبا. دونك كتذكير كنجمعوا المجاهيل في طرف والمعالم في طرف. دونك عندنا 3 اكس اكس غنجيبوهم في طرف واحد. طبعا لو شونجمون دو سين نردوا ليه البال. موان 5 كتبقى، ولكن موان 1 تولي بلس 1 في لوطر كوتي. دونك 3 اكس ناقص اكس هي 2 اكس، وهنايا ناقص 4. نوعاو مع هاد النوع الحساب اللي مازال كيدوخ فيه يحاول انه يتفاداه. دونك ناقص 4 على 2 اللي هو لا فالور دو اكس، ولكن نزيدو نبسطو. لكان فشي عمليه بحال هادي من غير هادي خرج ليا كسر، نحاول انني نختزلو. الا كان غير ممكن نخليه كسر بلا ما نحسبو. تري بيان. دونك ناقص 4 على 2 هي ناقص 2 باش ما نطولش عليكم، وهنا كتوقف العمليه. دونك لا فالور دو اكس ريشيرشي ايسي هي موان 2، وطبعا العباره لا سوليسيون دو سيت ايكواسيون اي موان 2. دونك ما نكتبهاش باش ما نضيعش الوقت. الله يرضي عليكم. نمشيو ليكواسيون دوزيام ايكواسيون. عندنا هذا لو برودوي دو دوز ايكواسيون. القاعده اللي كتعرفوا كنستعملوا او يعني هذا لو برودوي كيعني ان 3 اكس ناقص 2 تساوي 0، أو إكس زائد 1 يساوي 0. دونك هنايا 3 إكس تساوي 2، ثم أو إكس تساوي ناقص 1. نزيدو نكملو، مازال محصلناش على إكس بالنسبة للمعادلة الأولى، وهكذا حصلنا على دو سوليسيون إيسي. دونك l'équation أو cette équation admet deux solutions moins 1 et 2 sur 3. طبعا في لافراز كنديرو اي مكنقولوش او. هذا فقط تذكير بالنسبه ليكواسيون. ندوزو للسؤال الثاني. السؤال الثاني الف ا، الشق الاول ديال السؤال الثاني. مونطري كو هاد لو برودوي اكس بلس 1 فاكتور اكس موان 1 كيساوي اكس او كاري موان اكس موان 2. اذا هنا غنحاولوا نشتغلوا على هذا الطرف الاول باش نوصلوا للطرف الثاني. طبعا هنا على حسب لا ميثود اللي غنستعملوا راه كتبان انطلاقا من العمليه ليكسبرسيون غنستعملوا دونك لو ديفلوبمون او لا ديستريبيتيفيتي دوبل. تري بيان. دونك نديرو لا ديمونستراسيون باش ما نطولش عليكم. نتمنى الفيديو يكون قصير ان شاء الله لان غنخدم شويه بسرعه. دونك التذكير فقط بلا ديستريبيتيفيتي. دونك x fois x, donc le développement de x, le premier développement, le deuxième développement, donc x fois x, x au carré, x fois moins 2, il y a moins 2x, donc 1x, positif, ثم 1 positif fois négatif, ثم 1 في جوج هي جوج. دونك تسمحوا لي الا كنت نسرع شويه في الكلام. دونك عندنا اكس او كاري ريست اكس او كاري، ما عندوش معايا شنو تحسب. دونك موان 2 اكس بلس 1 اكس صافي موان اكس، وناقص جوج اللي بقات ليا في الاخر ديال العمليه في التعبير. وحنا حصلنا على لا ديمونستراسيون، او وصلنا لا ديمونستراسيون دوموندي في لا كيسيون. السؤال او الشق الثاني ديال السؤال جوج بي ديدوير لي سوليسيون دو سيت ايكواسيون. استنتج حلول المعادله x au carré moins x moins 2 est égal à 0. طبعا هذه سي اون ايكواسيون دو دوزيام دوغري، صعيب اننا نحلوها بهذا الشكل هذا، ولكن بالمساعده ديال السؤال الاول اللي درنا ديمونستراسيون ديالو قبيلات هي اللي غادي نحاولوا اننا نوجدوا بها الحل ديال المعادله ديالنا x au carré moins x moins 2 est égal à 0. دونك بويسكو بما ان غناخذوا الحل ديال السؤال الاول، بويسكو x plus 1 facteur x moins 1 هي x au carré اللي ثبتناها في السؤال. alors la solution ديال x au carré moins x moins 2 هو la solution ديال هاد l'expression اللي درنا ليها le développement او la distributivité double. donc alors x plus 1 facteur x moins 2 égal à 0. اذا في الاخر كيولي عندنا حل باستعمال القاعده ديالنا، و دونك يعني ان x plus 1 تتساوي 0 او x moins 2 تتساوي 0. دونك الحل الاول بالنسبه ل x plus 1 تيغال 0 هو x تيغال moins 1
وبالنسبه للثاني المعادله الثانيه x موان 2 تيكال 0 الحل ديالها هو x تيكال 2. دونك للمعادله حلان وهما ناقص 1 و 2. دونك cette équation admet deux solutions moins 1 et 2. السؤال الثالث résoudre les inéquations avec représentation graphique، يعني نحلوا المتراجحتين والحل ديال كل متراجحه نحاولوا نديروا التمثيل المبياني ديالو، يعني طبعا سو فورم دون droite graduée. دونك نبداو بالمتراجحه الاولى نفس طريقه الحل ديال المعادله، نجيبوا المجاهيل في الطرف وناخذوا بعين الاعتبار الاشاره، طبعا تغير الاشاره. دونك هنايا ناقص 3x انفيريور على موان 6. هنايا خرج لنا عدد سالب لهذاك العدد اللي مضروب في x، ما كيهمنيش هذا يكون سالب ولا موجب، هذا الا كان سالب في النهايه باش يمشي للطرف الاخر غيتبدل الرمز. وطبعا هنايا كاين لا جوستيفيكاسيون، ما ندخلش في التفاصيل لان ماشي الحال اننا هذا الفكره ديال هذا الفيديو انا نختصروا الافكار. وطبعا اللي بغى يرجع للفكره علاش كيتبدل الرمز في حاله اللي كان سالب ومن حاله موجب ما كيتبدلش الرمز، هنا راه استعنا بالقاعده عندنا في الدرس ديال لوردر اوبيراسيون، حاولوا ترجعوا لهذاك الدرس اللي بغى يتفكر القاعده. تري بيان. دونك طبعا ردوا البال راني بدلت الرمز، وطبعا موان 6 سور موان 3 دونك x سوبيريور ايكال ا 2 اختزال والاشاره ردوا لي البال. دونك نمشيو بالنسبه للدوزيام انيكواسيون. طبعا دابا شويه راه غادي ندير هذا سميتو حيت ما عنديش المكان، دابا ندير لكم ان شاء الله لا ريبريزونطاسيون غرافيك مورا ما نسالي لا دوزيام انيكواسيون ان شاء الله. دونك بنفس الطريقه بحال اللي اشتغلنا لي زانكوني هنايا في الطرف الاول عندنا انفيريور ستريكت ثم موان 4 موان 1، هنايا 10 موان 5 x. enfin هنا خرجنا 10 بوزيتيف، اذا ما يتغيرش الرمز يبقى كيف ما هو، و موان 5 سور 10 طبعا، ولا اختزلنا غتعطينا موان 1 سور 2. دونك هذا بالنسبه للحل ديال لا دوزيام انيكواسيون. دابا شويه غادي ندوزو لا ريبريزونطاسيون ديال غرافيك ديال كل متراجح كل انيكواسيون. دونك التمثيل المبياني ريبريزونطاسيون غرافيك ديال الحل الاول ديال لينيكواسيون ديالنا. دونك الحل كان هو x supérieur égal à 2، يعني tous les nombres réels supérieurs égal à 2 sont des solutions de l'inéquation. جميع الأعداد الحقيقية الأكبر من أو يساوي 2 هي حلول للمتراجحة الأولى. دونك لا ريبريزونطاسيون سهله. اول حاجه نتخاص هذاك لا دغوات غادوي مزيان ونحترم التدريجات، يعني ما بين تدريجه وتدريجه نمشي بواحد سنتيم لما كانوش عاطيني الوحده اللي نستعمل او المفتاح ديال المبيان او ديال ريبريزونطاسيون غرافيك، اذا نحاول نمشي بواحد سنتيم بالمسطره ديالي ما بين كل تدريجه وتدريجه، ثم نمشي نحدد جوج في المبيان ديالي او في لا دغوات غادوي طبعا، وكنحاول نسطر بالاحمر او بلا المغاير على الاعداد اللي كتمثل اكس اللي هي اكبر من جوج. الاعداد اللي كبر من جوج هي اللي سطرناها من بعد الرقم جوج. وطبعا هنا كتبقى واش اكس، هل اكس داخل مع المجموعه او جوج عفوا داخله مع اكس عفوا. دونك اكس اكبر من او يساوي على اساس رمز او يساوي كيعني ان اكس ممكن تاخذ القيمه ديال جوج، ممكن طالما الرمز اكبر من او يساوي. اذا في هذه الحاله باش ندير هذا الرمز اللي كيدل على ان اكس او جوج داخله مع اكس، هذا الكروشي اللي كندير هنايا، هاد جوج شريطات اللي دو تيغي ديال هذا الكروشي كيكون غادي مع المجموعه اللي كتمثل اكس طالما الرمز عندي او يساوي. لو كان عندي قطعان طبعا بحال اللي عندي في لينيكواسيون الاخرى، لو كان عندي قطعان في هذه الحاله لي دو تيغي يكونوا العكس ديال اللون اللي سطرت عليه. دونك ردوا البال هذه المعلومه الصغيره. نمشيو نشوفوا لا دغوات غادويي ديال اللي هي لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال الحل ديال لينيكواسيون اللي وصلنا ليها. دونك x انفيريور ستريكتومون انفيريور ا موان 1 سور 2، جميع الاعداد الحقيقيه الاصغر قطعا من ناقص 1 على 2 هي حلول المتراجحه اللي حلينا. بالفرنسي tous les nombres réels strictement inférieurs à moins 1 sur 2 sont des solutions de l'inéquation. La représentation graphique دونك بحال اللي قلت قبيله نردوا البال بالنسبه للتدريجات، كنحدد هذاك العدد ناقص 1 على 2 في التدريجات ديالي، وجميع الاعداد اللي صغر x، جميع الاعداد اللي صغر من ناقص 1 على 2 يعني الاعداد اللي قل من ناقص 1 على 2 هي اللي كنسطر عليها بالاحمر. وطبعا هنايا حيت عندي ستريكت يعني x ما تاخذش لا فالور اللي هي ناقص 1 على 2 كوم سوليسيون، وبالتالي غادي ندير الكروشي ولا دو تيغي ديال الكروشي العكس ديال اللون اللي كيمثل اكس. كنتمنى تردوا البال هذه المعلومه الصغيره وندوزو للسؤال الموالي ان شاء الله بحول الله. انتقلنا للسؤال الرابع، résoudre le système
حل النظمة التالية. دونك إكس زائد إكس تساوي 50، 3 إكس زائد 4 تساوي 170. دونك أنا استعملت الطريقة التآلفية الخطية بحال اللي كيقولوا باللغة العربية، وبالنسبة للفرنسية لا كومبينيزون لينيير. كتعرفوا لا كومبينيزون لينيير كنحاولوا أننا نضربوا ليكواسيون الأولى ليكواسيون الثانية في واحد لو كويفيسيون في واحد العدد اللي كيمكننا أننا نحصلوا على دو نومبر أوبوزي، باش ملي نديروا لاديسيون هذاك يعني نتخلصوا منهم وتبقى لنا اون ايكواسيون اللي فيها اون سول انكونو، وبالتالي كتولي كنوجدوا هذاك هذا الحل ديال الاول مجهول في النظمه ديالنا ان شاء الله. دونك باش ما نطولش عليكم راني خدمتها باش نضرب شويه في الفيديو والطريقه انا نشرحها. طبعا هنايا ضربنا بغيت نتخلص من اكس، يعني حاولت ان هنايا عندي 3، اذا هنا نضرب في ناقص 3 باش يكون عندي لوبوزي. دونك ناقص 3 نضربها في اكس ثم نضربها في ايكغيك ثم نضربها في 50، وها هي العمليه. دونك ناقص 3 اكس ناقص 3 ايكغيك ناقص 150. طبعا نوعوا مع الاشاره ونوعوا مع الحساب الله يسهل لكم. ثم ملي كنسالي من هذه العمليه هذه انا حصلت على لوبوزي ناقص 3 اكس 3 اكس اللي بغيت نتخلص منها. دونك غنديروا لاديسيون ديال لو بروميير مومبر دو ليكواسيون مع دوزيام مومبر او مع بروميير مومبر ديال لا دوزيام ايكواسيون. دونك ناقص 3 اكس ناقص 3 إيكغيك هي زائد 3 اكس زائد 4 إيكغيك هي، ثم ناقص 150 زائد 170. تري بيان. دونك في الاخر كنشطب على لي دو زوبوزي اللي عندي هنايا، كيبقى لي في الاخر ناقص 3 إيكغيك زائد 4 إيكغيك تتساوي 20 على اساس 150 زائد 170. نوعى مع الحساب كذلك ونوعى مع الاشاره. دونك ناقص 3 إيكغيك 4 إيكغيك هي 1 إيكغيك تتساوي 20، في الاخر إيكغيك حصلت عليها تتساوي 20 كوم ريزولتا فينال ديال إيكغيك. دونك هنايا وجدت لانكونو إيكغيك، بقى لي ساهل أنني نوجد لا فالور ديال إكس. عندي هنايا لو شوا أنني ممكن نستعمل لا كومبينيزون لينيير بور تروفي إكس، ولكن بلا ما نعذب راسي طالما ما فرضوش عليا الطريقة، طالما قالوا لي غوزودو لو سيستيم وخلاوني أنني ندير الطريقة يا سبستيتيسيون اللي هي التعويض ولا لا كومبينيزون اللي شفتوها قدامكم. دونك ممكن أنني نعوض دابا هاد لا فالور ديال إيكغيك نعوضها في ليكواسيون الاولى ولا في ليكواسيون الثانيه، وسي ميو انا نعوض في ليكواسيون اللي ما كيكونش فيها الارقام بزاف بحال اللي عندي في الاول باش تجيني سهله. طبعا لا خدمناها سريع ان شاء الله. اذا اون بلاص ايكغيك دون ليكواسيون اكس بلس ايكغيك تساوي 50. اذا لا عوضت ايكغيك هنايا كما كتشاهدوا دونك هي 20 تيغال 50. دونك اكس غادي تساوي 50 موان 20. دونك جو كونتينيو ايسي. دونك اكس تساوي في الاخر 30. اذا هنا لقيت لا فالور ديال اكس بسرعه ما ضربتش التمارك بحال اللي كنقولوا. اذا لو سيستيم ديالنا ادمي لو كوبل اكس 30 ايكغيك 20. اذا لو كوبل 30 كنكتب هكا الجواب ديالي بسرعه. دونك هاد لو كوبل هذا هو لا سوليوشن دو سو سيستيم. عفوا كنتمنى يكون الجواب خفيف ظريف بحال اللي كنقولوا. مبغيتش نطول عليكم الفيديو وندوزو ان شاء الله لا كيسيون الاخرى ديال هذا التمرين هذا اللي هو لو بروبليم لا ريزوليسيون دو بروبليم. ننتقلوا لاخر سؤال اللي هو ريزودر لو بروبليم. لو بروبليم ساهل بزاف. بخلاصه المساله كتحدث على بائع اللي كيبيع نوعين من البطاطا. النوع الاول غنسميوه اكس والنوع الثاني نسميوه ايكغيك. وطرح على حساب السؤال بغاونا نتعرفوا على الكميه بالكيلوغرام الواحد ديال كل نوع، وعلما ان عاطينا الثمن ديال الكيلوغرام الواحد بالنسبه للنوع الاول والثمن ديال الكيلوغرام الواحد بالنسبه للنوع الثاني. دونك نمشيو نديرو بالنسبه للتذكير فقط الله يسهل عليكم. بالنسبه للحل ديال المساله ضروري نحترمو. دونك عندنا هنايا المرحله ديال لو شوا دو لانكونو او دي زانكونو على حسب عندنا دو زانكونو ايسي. ميزون ايكواسيون اللي هو غادي نديرو لو سيستيم طالما كنتحدثوا على جوج المجاهيل. اذا طبعا كنحاولوا ان نديروا لا ميزون ايكواسيون سو فورم دان سيستيم. ثم الناس راحت عندي صغيره نهضر على المراحل من بعد ان شاء الله. نتكلموا على جوج مراحل الاخرين شفويا كمراحل. دونك من بعد لا ميزون ايكواسيون كنديروا لا ريزوليسيون ثم فيريفيكاسيون ريتو بروبليم. بيان. دونك بالنسبه لا ميزون ايكواسيون كنظن ما غريبش عليكم دابا الحل ديال لو سيستيم بعد القراءه ديالو والفهم ديالو. دونك عاطينا 50 كيلوغرام. هذا البائع هذا باع 50 كيلوغرام من النوعين بجوج. اذا عندنا الكميه ديال النوع الاول زائد الكميه ديال النوع الثاني بالكيلوغرام هي 50 كيلوغرام. ثم قالنا بان الثمن ديال الكيلوغرام الواحد ديال الاول هو 3 دراهم، والثمن الكيلوغرام الواحد ديال الثاني النوع الثاني هو 4 دراهم، علما ان هذا البائع حصل على 170 درهم بالنسبه للثمن بجوج او على حسب الثمن اللي باع او اللي حصل عليه انطلاقا من البيع ديال النوعين بجوج. اذا عندنا 3 دراهم بالنسبه للنوع الاول، غنزيدوا عليه 4 دراهم بالنسبه للكميه ديال النوع الثاني، والمجموع هو 170 درهم
على حساب السيستم، أو على حساب عفوا المسألة اللي عندنا. إذا حصلنا على المعادلة الأولى اللي عندها علاقة مع الكمية، والمعادلة الثانية اللي عندها علاقة مع الثمن اللي ربح البائع. دونك بالنسبه للسيستم هنايا غادي تكون المعادله الاولى هي اكس بلس y تساوي 50، والمعادله الثانيه تكون هي 3 اكس زائد 4 y تساوي 170. وطبعا لاحظتوا بان هذا لو سيستم اللي حصلنا عليه في لو بروبليم هو نفسه اللي عندنا في لا كيسيون 4. اذا ما نحتاجوش اننا نديرو اعاده الحل او لا كومبينيزون او نتعلمو نديرو سبستيتيوشن، فقط غادي نحتاجو ناخدو الحل ديال لو سيستم ديال كيسيون 4 باش نربحو الوقت، وفي الاخر ندوزو الفيريفيكاسيون اي اوتو بروبليم اللي هو الجواب على السؤال ديال المساله. دونك المرحله ديال لا ريزوليسيون طبعا ما غنحتاجوش بحال اللي قلنا نتعذبوا. دونك عندنا لو سيستم و selon et d'après la question 4 on a x est égal à 30 y est égal à 20. فيريفيكاسيون اي بروبليم بالنسبه لا فيريفيكاسيون كنعوضوا الاكس ونعوضوا الاي، وفعلا 30 زائد 20 تساوي 50. لا عوضنا كذلك في لا دوزيام ايكواسيون 3 في 30 و 4 في 20، وفعلا 3 في 30 90 و90 زائد 80 هي 170. اذا الحمد لله اكس صحيحه 100% و y كانت حتى هي نفس الشيء. دونك كيبقى فقط اوتو بروبليم، يعني نجاوبوا على السؤال ديال المساله اللي هي كانت شحال هي الكميه ديال النوع الاول والكميه ديال النوع الثاني. دونك لا كونتيتي دو بروميير تيب دو بوم دو تير اللي هو 30 كيلوغرام، et la deuxième ou la quantité du deuxième type est 20 kg. وهذا كان سريع بالنسبه للاكزرسيس او حل سريع بالنسبه للتمرين الاول، وان شاء الله بحول الله ندوزو للتمرين الثاني على اساس الفكره ديال اننا كل فيديو نديرو فيه تمرين خاص بالاكزامان ريجونال او النموذج ديال الاكزامان ريجونال اللي اختاريت لكم. كنتمنى يكون هذا الفيديو اعطاكم فكره على الطريقه ديال الاشتغال على الاكزامان، ونتمنى نكون ساعدتكم، والسلام عليكم ورحمه الله.